الاغنية اللي بس تليفون وكل دماغ شوية لمدة 3 دقائق بس. جيل القادم راح يسأل بيش يفكر جيل القبلة، وانا بدوري راح اخدمهم، راح لنسوي بداخل عقله. ليش يفكر جيل الحالي وشنو اللي عنده من ميول، شنو اللي عنده من مشاكل، كيف يعالج بالحلول؟ اغلب فكرة ثور براسه كانت غاية للتكاثر، لكن عالجها بصابونه وصارت مسألة مشاعر. اللي تلعب نفسه مني انا نصحى بالخروج، لاني راح احكي الحقيقة اللي منها الكل تضوج. عندنا بكل شي طائفية، شي وحيد رضينا بيه، لكن كنا اتفقنا ليزا تشبه سوفي دي. الطوائف وبعددها مهما كانت فكرة تفرق، صعبة تجمع بشملها، بتجمعها موقع ازرق. عندنا عادي نفتح camp، لكن صعبة ان تصير بيتك بابا ما تفتحه لو يجي لك الفقير. عندنا حاتة الانستغرام بعين الشاب من برنسيسة، صعب الظاهر جسمي يشقق بس بالداخل تلقى خيسة. لكن تبقى غيرة عندنا، والعراق اشقد غيور، ما تهم المغريات وما تهمه الامور، ما تحركه مهما تحكي، عنده مبدأ من حديد، بس يذوب الاجل بنية اسرع من ذوب الجليد. واني متوقع تسبني لاني ما لابس فيزون، ولا عندي شفة حمراء ولا صدري سيليكون. اسمه بالفيس كبريائي لا تهزه النساء، بس بالواقع يركع لهن من شعرهن للحذاء. اما هي تسوي اسمها ضاغطتكم بالشموخ، بالحقيقة انعال ابوها شي وحيد البيت فوق. عقليتها تظل تتكبر وانت توسل ظل عقليتك، وارفع صوتك عن ربتك لو متاخر ترجع بيتك. هذا الموقع عالم وهمي وانقس من العين تباوع، لان الباطل صاير رسمي وبرستيج بنص الشارع. الله اللي يستر من هالجيل ومن ما بعد القادم جيل، خايف تمشي الناس مصلخه بحجة تغيير وموديل. الشعب العراقي مضبط. العقل هو اللي يميز البشر عن الدواب، والعمر وش ما يطول يقضى حفرة من تراب. حتى بيوم الرد اغني ورد اغير مرة نفسي، اكثر وحدة عند سمعت هي مجتمعنا جنس، لانها بيها كلمة جنس، شعب يركض ورا الجنس. اكثر فيديو الناس تشوفه فيديو يحوي كلمة سكس. انا اتوقع والله اللي يعلم جيل القادم راح يكون عنده قناة الاباحي مثل قناة الكرتون. كل شي عندنا راح يتغير، تبقى ان الافضلية، حتى راح نحطها سيلفي يمكن صورة الهوية. والمسبة عندنا تعني المعزة للشباب، يعني من اشتاق اقول لك انت كل لاعب. جيل القادم ما بقينا شي مو زين وما جبناه، مطلوب منك بس تستخدم كل شي مسقط جربناه. جيل القادم راح يسأل، ما اتصور راح يسأل، جيل الحالي عقله مزنجر، بالمستقبل ليش اتفائل؟